إلهي لا تؤدبني بعقوبتك ولا تمكر بي في حيلتك. من أين لي الخير يا رب ولا يوجد إلا من عندك؟ ومن أين لي النجاة ولا تستطاع للذي أحسن استغنى عن عونك ورحمتك، وللذي أساء واجترأ عليك ولم يرضك خرج عن قدرتك. يا ربي بك عرفتك وأنت دللتني عليك ودعوتني إليك، ولولا أنت لم أدر ما أنت. الحمد لله الذي أدعوه فيجيبني وإن كنت بطيئاً حين يدعوني، والحمد لله الذي يسأل فيعطيني وإن كنت بخيلاً حين يستقرضني، والحمد لله الذي أناديه كلما شئت لحاجتي وأخلو به حيث شئت لسري بغير شفيع فيقضي لي حاجتي. الحمد لله الذي لا أدعو غيره ولو دعوت غيره لم يستجب لي دعائي، والحمد لله الذي لا ولو رجوت غيره لأخلف رجائي. إلهي ربيتني في نعمك وإحسانك صغيرا، ونوهت باسمي كبيرا، فيا من رباني في الدنيا بإحسانه وتفضله ونعمه، وأشارني في الآخرة إلى عفوه وكرمه. معرفتي يا مولاي دليلي عليك، وحبي لك شفيعي إليك، وأنا واثق من دليلي بدلالتك، وساكن من شفيعي إلى شفاعتك. أدعوك يا سيدي بلسان قد أخرسه ذنبه، ربي أناجيك بقلب قد أوبقه جرمه. أدعوك يا رب راهبا راغبا راجيا خائفا، إذا رأيت مولاي ذنوبي فزع، وإذا رأيت كرمك طمئن.
عفوت فخير راحة وإن عذبت فغير ظالم. حجتي يا الله في جرأتي على مسألتك مع إتياني ما تكره جودك وكرمك، وعدتي في شدتي مع قلة حيائي رأفتك ورحمتك، وقد رجوت ألا تخيب بين دين ودين منيتي فحقق رجائي واسمع دعائي يا خير من دعاه دعا وأفضل من رجاه رج. عظم يا سيدي أمدي وساء عملي، فأعطني من عفوك بمقدار أملي، ولا تآخذني بأسوأ عملي، فإن كرمك يجل عن مجازات المذنبين، وحلمك يكبر عن مكافات المقصرين. وأنا يا سيدي عائدا بفضلك، هارب منك إليك، متنجز ما وعدت من الصفح عمن أحسن بك ظنا. وما أنا يا ربي وما خطري، جللني بسترك واعف عن توبيخي بكرم وجهك، فلو اطلع اليوم على ذنبي غيرك ما فعلته، ولو خفت تعجيل العقوبة لاجتنبته، لا لأنك أهون الناظرين وأخف المطلعين، بل لأنك يا ربي خير الساترين وأحكم الحاكمين وأكرم الأكرمين، ستار العيوب غفار الذنوب، علام الغيوب تستر الذنب بكرمك وتؤخر العقوبة حلمك، فلك الحمد على حلمك بعد علمك، وعلى عفوك بعد قدرتك، ويحملني ويجرئني على معصيتك حلمك عني، ويدعوني إلى قلة الحياة سترك علي، ويسرعني إلى التوثب على محارمك معرفتي بسعة رحمتك وعظيم عفوك. اللهم إني كلما قلت قد تهيأت وتعفت وقمت للصلاة بين يديك وناجيت، ألقيت علي نعاسا إذا أنا صليت، وسلبتني مناجاتك سريرتي
وقرب من مجالس التوابين مجلسي، عرضت لي بليتان أزالت قدمي، وحالت بيني وبين خدمتك سيدي، لعلك عن بعدك طردتني وعن خدمتك نحيتني، أو لعلك رأيتني مستخفا بحقه فأقصيتني، أو لعلك رأيتني معرضا عنك فقليتني، أو لعلك وجدتني في مقام الكاذبين فرفضتني، أو لعلك رأيتني غير شاكر لنعمائك فحرمتني، أو لعلك فقدتني من مجالس العلماء فخذلتني، أو لعلك رأيتني في فمن رحمتك آيستني، أو لعلك رأيتني أعرف مجالس البطالين فبيني وبينهم خليتني، أو لعلك لم تحب أن تسمع دعائي فباعدتني، أو لعلك بجرمي وجريرتي كافيتني، أو لعلك بقلة حيائي منك جازيتني، فإن عفوت يا رب فطالما عفوت عن المذنبين قبلي، لأن كرمك أي ربي يجل عن مكافات المقصرين، وأنا عائد بفضلك هارب منك إلي، متنجز ما وعدت من الصفح عمن أحسن بك ظنا، إلهي أنت أوسع فضلا وأعظم حلما من أن تقايسني بعملي، أو أن تستزلني بخطيئتي، وما أنا يا سيدي وما خطري، هبني بفضلك سيدي وتصدق علي بعفوك، وجللني بسترك واعف عن توفيقي بكرم وجهك. سيدي أنا الصغير الذي ربيته، وأنا الجاهل الذي علمته، وأنا الضال الذي هديته، وأنا الوضيع الذي رفعته، وأنا الخائف الذي والجائع الذي أشبعت، والعطشان الذي أرويت، والعار الذي كسوت، والفقير الذي أغنيت، والضعيف الذي قويت، والذليل الذي أعززت.
والسقيم الذي شفيته، والسائل الذي أعطيته، والمذنب الذي سترته، والخاطئ الذي أقلته، وأنا القليل الذي كثرته، والمستضعف الذي نصرته، وأنا الطريد الذي آويته. أنا يا ربي الذي لم أستحيك في الخلاء، أنا يا ربي الذي لم أستحيك في الخلاء، ولم أراقبك في الملا، أنا صاحب الدوام العظمى، أنا الذي على سيدي اجترى، أنا الذي عصيت جبار السماء، أنا الذي عطيت على معاصي الجليل الرشا، أنا الذي حين بشرت بها خرجت إليها أسعى، أنا الذي أمهلتني فمرعيت، وسترت علي فما استحييت، وعملت بالمعاصي فتعديت، وأسقطتني من عينك فما بالت، فبحلك أمهلتني وبسترك سترتني، حتى كأنك أغفلتني، ومن عقوبات المعاصي جنبتني، حتى كأنك استحييتني. إلهي لو قرنتني ومنعتني سيفك من بين الأشاد، ودللت على فضائحي عيون العباد، وأمرت بي إلى النار، وحلت بيني وبين الأبرار، ما قطعت رجائي وما صرفت تأميلي للعفو عن، ولا خرج حبك من قلبي، أنا لا أنسى أياديك عندي، وسترك علي في دار الدنيا، سيدي أخرج حب الدنيا من قلبي، واجمع بيني وبين المصطفى وآله خيارتك من خلقه، وخاتم النبيين صلى الله عليه وآله، وانقلني إلى درجة التوبة إلي، وأعني بالبكاء على نفسي، فقد أفنيت بالتسويف والآمال عمري، وقد نزلت منزلة الآيسين من خيري، فمن يكون أسوأ حالا مني، إن أنا نقمت على مثل حالي إلى قبر لم أمهده لرقدتي، ولم أفرشه بالعمل الصالح لضجعتي، وما لي لا أبكي ولا أدري إلى ما يكون مصيري، وأرى نفسي تخادعني وأيامي تخاتلني،
وقد خفقت عند رأسي أجنحة الموت، فما لي لا أبكي أبكي لخروج نفسي، أبكي لظلمة قبري، أبكي لضيق لحدي، أبكي لسؤال منكر ونكير يا أبكي لخروجي من قبري عريانا دليلا حاملا ثقلي على ظهري، أنظر مرة عن يميني وأخرى عن شمالي، إذ الخلائق في شأن غير شأني، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه، وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة، ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة وذلة. إلهي إن كان قد دنا أجلي ولم يقربني منك عملي، فقد جعلت الاعتراف إليك بذنبي وسائل عللي. إلهي إن عفوت فمن أولى منك بالعاف، وإن عذبت فمن أعدل منك في الحب. ارحم في هذه الدنيا غربتي، وعند الموت كربتي، وفي القبر وحدتي، وفي اللحد وحشتي، وإذا نشرت للحساب بين يديك ذل موقفي. واغفر لي ما خفي على الآدميين من عملي، وأدل لي ما به سترتني، وارحمني سريعا على الفراش، تقلبني أيدي أحبتي، وتفضل علي ممدودا على المغتسل، يقلبني صالح جيرتي، وتحنن علي محمولا، قد تناول الأقرباء وأطراف جنازتي، وجد علي منقولا، قد نزلت بك وحيدا في حفرتي. وارحم في ذلك البيت الجديد غربتي، حتى لا أستأنس بغيرك. اللهم اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا، اجزهما بالإحسان إحسانا، وبالسيئات تجاوزا وغفرانا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات. اللهم اغفر لحينا وميتنا، وشاهدنا وغائبنا، ذكرنا وأنثانا، صغيرنا وكبيرنا، حرنا ومملوكنا. كذب العادلون بالله وضلوا ضلالا بعيدا، وخسروا خسرانا بينا. وصلي على محمد وآله الطيبين.